السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم الدرس تاع اليوم غنوري لكم كيفاش غنمونطيو هاد الزواقه هادي نديرها في الجلابه. انا غادي نديرها دابا في هاد الثوب هذا في الجلابه. اول حاجة كيف كتشوفوا انا خيطت الجلابه من الوسط، خليت فيها الفتيحات. هنايا غادي اول حاجة غادي نديروها هو اننا غادي نعبروا، حيت كنت غادي نعبر. اول حاجة غادي ناخذ القياس ديال العرض ديال هاد البلاصة من هنا لهنا ومن هنا لهنا على حساب الفتحة ديال ال col. مثلا عندي هاد الفتحة هادي، غادي ناخذ الفتحة ديال التقطيعه ديالها، غنقطع بهكا ونقطع من هنا، غنقطع عاوتاني الجهة الاخرى من هنا ونقطع من هنا. من هنا ما نجيش نوصلها حتى لهنا، من الاحسن انني ندخل شوية لهاد الشيء باش يبقى ليا فين غادي ننبل هنايا باش نبلها اللور، فهمتي؟ دابا هنا غنقطع من هنا حتى لهنا. هادشي مثلا غادي تجيني هنايا فين غادي نقطع، ثم غادي نقطع لهاد الجهة، هاد السطر هذا. ما نجيش نقطع لهاد الجهة حتى الحاشية لان ما غاديش نلقى فاش غنلبل. ضروري نخلي واحد شويه، واحد نص سنتيم باش نبلو، نشدو مع هاد البلاصه، مع هاد القنت هذا. يعني غنقطع من هنا هكذا ونزل معاه نص سطر كامل حتى لهنا، ثم الجهة الاخرى كذلك. مثال غنقطع من هنا حتى لهنا هكذا، ثم هنا غادي نرسم لهاد الجهة باش نخلي فين نبل كيف قلت هنايا. مفهوم؟ انا غادي نقطع ونرجع معاكم. هانتوما كتشوفوا معايا قطعت القياس اللي قلت لكم من هنا لهنا، وقطعت الثاني كيف قلت لكم ما قطعتش حتى الحاشية، قطعت خليت واحد نص سنتيم زايدة باش ندير ليها l'ourlet، باش ندير ليه l'ourlet من هنا، مفهوم؟ باش ندير ليه l'ourlet من هنا باش هنا يجينا نقي ملي نديرو الجلابه بحال هكذا، ملي نبغيو نفتحو ال col تاع الجلابه، مفهوم؟ كتجي ديك الساعة الخدمة نقية ما فيهاش l'ourlet، لا من ما فيهاش l'ourlet من هنا، حيت ملي غادي تضرب بالمصلوح غادي يولي ال col طايح لهذا الشيء، مفهوم؟ هنا كذلك غادي نشدو بحال هكذايا ب l'ourlet من هنا صافي، وهاد الجهة كذلك غنشدها ب l'ourlet هكذا كلها باش ملي كطيح كيف ما قلت لكم كطيح بحال هكذا، مفهوم؟ مفهوم؟ دابا هي القضية مفهومه. انا فتحت عبرت حطيت، كنت حاطه الثوب بحال هكذا كله وشاده هذا من الفوق من التحت، قلت لكم غناخذ العبار نقطع من هنا حتى لهنا، وقطعت ثاني من هذا الطول والعرض ديال هاد العرض ديال هاد الفتحة اللي درت صافي. هادشي اللي كاين كيف ما دابا. من بعد كنهزو هذا كنحطوه لتحت وكنديروا ليه l'ourlet من هنا هكذا، ثم هذا كذلك تنديروا ليه l'ourlet من هنا صافي، وكيبقى بحال هكذايا. في اللور كذلك من هنا ثاني كنديروا ليه ثاني l'ourlet بحال هكذا، كنقيو باش تبقى الخدمة نقية. انا غادي ندير لها l'ourlet ونرجع معكم. هانتوما كيف تشوفوا معايا هنا كيفاش غنبلها، كيفاش قلت لكم غادي ندير ليها l'ourlet. شديت هنايا الخيط بحال هكذايا وهذا درته من التحت وهي، وغنبدا نخيط. حاول ما نبينش الخدمة تاع الخيط بزاف، هي غتجي من التحت ولكن حاول انها ما تجيش باينة. كنشد معايا الثوب الخدمة التحتانيه السفيفه، مفهوم؟ ثم كنضرب حدا العين فيما طلعت، كنحاول نضرب فيما طلعت باش ما تبانش ليا الضربات ديالي. مفهوم؟ بحال هكذا كتجي الخدمة. نقية من هنايا، انا خدمتها من هنا. انا غنكمل ونرجع معكم. هانتوما كتشوفوا معايا دابا ال col خدا الشكل ديالو الطبيعي. هو ملي كيلصق فيه القب كتولي الجلابه خصها تجي بحال هكذايا. هنا دابا غنجيو لتحت اسفل ديال، كيف قلنا خاصنا يكون ال centre ديال الجلابه او فين كاينه الخياطة خصو يجيو فيه هاد العقيقات، وخصها تبان لينا هاد الخياطة هادي تبان لينا في كل كوزه وسطانيه. كل هادو اللي طالعين هنا الوسط تبان لينا فيه خياطة. مثلا هنا دابا هكذا انا دايرة في ال centre. ضروري خصك تاكدي من هاد القضيه، ما يجيش ليك داير بحال كذا او لا، خاصو يكون كيف قلنا هاد الكوزات هادو يجي فيهم الخياط، تجي فيهم السطر الوسطاني. كنظن واش كيبان لكم الخط الوسطاني؟ ما غاديش يبان كنظن. ها هو بحال هذا هنا خاصو يبان ليا الخط غادي نيشان مع هاد الكوزات، مع الراس ديال الكوزات. كنثبتو مزيان، نقادو بحال كذا مزيان، وكندير ليه الفنايت. يا كديري ليه الفنايت يا كتنبليه. يا غندير ليه فنايت بحال هكذا، انا غندورو بالفنايت كله عاد نبلو حاجة بحاجه، بشوية بشويه. هاد البلاصة ما صعيبه، اما هنايا كله كيبقى غادي، تتبقاي غادا على حساب الرشمه ديالك وعلى حساب الخياطة الوسطانيه، صافي حتى الاخر. هذا هو اللي في هاد سميتو في التركاب ديالو. المشكل هو في هاد ال col من هنا كي خصها تبان الزواقه، تديري ليه بحال الطريقة هادي، وبطبيعة الحال من اللور حتى هو كتنبليه. وهنايا راه كتبقى هادي كي خصك ديريها واحد نقية باش ما تبانش فيها الخياطه، كتجي نقية بحال كذا، صافي. وها انت طلعتي الموديل ديالك ركبتيه. هنا كذلك كتبقاي غادا مع الزواقه حتى كتكمليها بلوغ سميتو بهذا الفنايت اولا بالتنبيله ديالك حتى كتكديها، عاد كتبقاي ديري ضربه حدا ضربه، ضربه حدا ضربه، ما كنبينوش. انا تعمدت اني نخيط بهذا الخيط هذا اللي شتيني كنخيط به، راه هو ديال اللون ديال سميتو ديال السفيفه. ما يمكنليش ندير اللون تاع الجلابه، لان الا درت اللون تاع الجلابه، الا دورت الخيط غادي يبان ليا فوق الرشمه. مثلا هنا الا خديت اللون تاع الجلابه اللي كنخيط به غادي يبان ليا فوق الخدمة ديالتي، هو راه مختلف عليه واحد شويه. اذا غتخدمي باللون ديال الرشمه اللي خديتي به، اللي خدمتي به الرشمه هكذا، صافي. هذا هو الموديل ديال سميتو. اما بالنسبه للكمام انا غنقول لكم هكذا. بالنسبة للكمام كنشد الكمام، الكم ديالي كندير ليه l'ourlet ديالو كامل، وكنشد السفيفه ديالها كندير جهة الخياطة هكذا. جهة الخياطة خصها تكون جهة الخياطة لهاد الجهه، مفهوم؟ جهة الخياطة خصها تكون جهة الخياطة لهاد الجهه. كنركبو فوق الكم هكذا. خاص ضروري تاخدي العبار ديالو ملي تكوني في الفصاله كتفصليه، ياخذ لك العبار ديال الرشمه اللي درتي، خاصها تكون قد هكذا. هانتوما قد الكم من هاد الشيء ومن هاد الشيء، صافي. وكنبداو حتى هو كنبلوه بحال كذا ملي كنخدمو به بحال هنايا. ثاني كنبلوه من هنا حتى سير داير حتى اللور تاع التحت. ثاني كنمشيو معاه دقه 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 شوية حتى كنكملوه. ضروري خصك تخلي فيه واحد شوية خارج بحال كذا كيعطي ديكور، فهم؟ ما تخرجيش كله وما تدخليش كله، خلي فيه واحد شوية بحال كذا، دخلي فيه واحد سنتيم، والقبات يجيو مع القبات بحال هكذا، قبه حدا قبه، باش يعطي المنيظر ديال الزواقه كيف درناها. هذا هو اللي كاين في هاد المونتاج ديال الكمام. كيف قلت لكم كتركبي تنبلي الكم ديالك هو الاول، وعاد كتدخلي هذاك الزواقه ديالك ديالكم وكتنبليها تنبليها، ثم كتبقاي عليها درقه دقه كما درت في الفوق، مفهوم؟ صافي. نتوما طلعتي الجلابه ديالتك. وبالصحه والراحه. وكنتمنى ان الفيديو يعجبكم ونال الاعجاب ديالكم، واي حاجة واي استفسار خليوه لي في ال commentaire، انا غنجاوب عليه، مستعدة نجاوب عليه. وشكرا، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.